بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bienvenue dans cette vidéo sur la représentation graphique du poids en fonction de la masse. يعني التمثيل المبياني لوزن جسم بدلالة الكتلة. Pour tracer un graphique, il faut toujours des valeurs mesurées. يعني باش نرسم واحد المبيان خاصني قياسات، وعلى سبيل المثال عندنا قياسات ديال كتلة وقياسات للوزن. الآن غادي نقوم بتمثيل مبيانيا الوزن بدلالة الكتلة، وتنكتبوها على هذا الشكل P égale F M. شنو تتقرا؟ تتقرا بأن لو بوا en fonction de la masse. بحال درتو في الرياضيات تمثيل مبيان ديال Y en fonction de X. Y فين تتكون في محور الأراتيب l'axe des ordonnées، و X هي تكون في محور الأفاصيل هي l'axe des abscisses. Maintenant, il faut tracer deux axes perpendiculaires محورين متعامدين خصني نرسمهم. كاين l'axe des abscisses يعني محور الأفاصيل تيكون أفقيا horizontal. وشنو غادي يمثل ليا؟ غادي يمثل ليا الكتلة. il désigne la masse. وتندير مع هنا لا غروندور لا ماس، وتندير معها لونيتي ديالها اللي عندنا هنايا فين الكيلوغرام. وفي لاكس دي زوردوني يعني محور الاراتيب غادا توجد تما لو بوا، وندير لونيتي هنايا هي نيوتن. من بعد غادي نختار واحد السلم مناسب. il faut choisir une échelle convenable. ناخدو على سبيل المثال هنا لو بوا تمشي 1 2 3 تمشي ب 1 اونيتي، وهنا ب 0 1 تم. اذا بالنسبه لينا هنا غادي ندير 1 سنتيمتر بور 1 نيوتن بور لو بوا، و 1 سنتيمتر بور 0,1 كيلوغرام. من بعد نقوم بتدريج المحورين. il faut graduer les deux axes, soit l'axe des abscisses, soit l'axe des ordonnées. إذن هنا l'intersection c'est 0. هنا مشينا ب 0,1 بunité 0,1 0,2 0,3 0,4 0,5. Et pour l'axe des ordonnées جينا بunité 1 2 3 4 5. تنجي ناخذ هذا الجدول تنقول بالنسبه لينا بور 0,1 كيلوغرام فين هي؟ ها هي تنطراسي واحد لا فيرتيكال هنايا. شنو تتناسبها؟ تتناسبها تنقلب عليها فين كاينه هنا ها هي تنطراسي واحد لوريزونطال، وهذيك النقطه اللي تتلاقاو فيها تندير مثلا نقطه اولا بلس. Maintenant pour 0,2 correspond 2 newtons. 0,2 correspond 2 newtons. تندير واحد كروا. Pour 0,3 correspond 3 newtons. Pour 0,4 correspond 4 newtons. Pour 0,5 correspond 5 newtons. من بعد ملي تنحصل على هاد النقط تنجمعهم، تنشد المسطره ديالي وتنجمعهم كاملين وتلقى اون droite. صافي. اذا maintenant quelle est la forme de la courbe du poids en fonction de la masse. اذا بالنسبه لينا هذيك لا كورب اللي لقينا هنا لا كورب obtenue est une droite، وهاد لا droite qui passe par l'origine.
يعني بعلم مستقيم يمر من أصل المعلم. La courbe obtient est une droite qui passe par l'origine du repère. إذا بالنسبة في الرياضيات ملي تلقاو هاد y إيكال f de x c'est une droite، تلقاوها c'est une droite. إذا تتقول que peut-on dire، شنو تتقولوا بالنسبة على y و x؟ تتقولوا بأنهما متناسبان proportionnel، يعني le poids et la masse sont proportionnels. إذا ملي تلقاو هاد المبيان بحال هاد الشكل هذا تنشوف المنحنى ديالي. إذا هنا المنحنى هو لا كوب. هاد لا كوب c'est une droite qui passe par l'origine du repère، يعني تمر من أصل المعلم. هنا منين تلقاوه بهذا الشكل اش نقولوا؟ تنقولوا بأن هاد لا غروندور اللي كاينه في لي زوردوني وهاد لا غروندور اللي كاينه في لي زابسيس تنقولوا بأنهما proportionnels. C'est-à-dire le poids et la masse sont proportionnels. في الماط هنا كنتو تديروا y وهنا كنتو تديروا x، ومنين تعطيكم لا كور بحال هكا تتقولوا y est proportionnel à x. وشنو تقولوا معادلة، ملي تعطيكم تقولوا معادلة المستقيم l'équation de sa droite s'écrit sous la forme ديال y égale a multiplié par x, avec a c'est le coefficient de proportionnalité ou bien le coefficient directeur ou bien la pente. هادو كلهم درتهم في الماط. بالنسبة لي ندير واحد لانالوجي ما بين الماط وما بين الفيزيك. إذا y عندنا هي b و x هي m. دونك هاد ليكواسيون ديال هاد لا droite اللي عندنا دابا اش كتكتب؟ غتكتب في لا فورم b égale à m. إذا هذه هي y وهذه هي x وهذا لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي. هنا اون فيزيك هاد لو كويفيسيون هذا هو ترمزوا ليه بالحرف جي. وشنو تنسميوه؟ تنسميوه l'intensité de la pesanteur. Avec A représente le coefficient de proportionnalité. En physique, elle est notée G est appelée intensité de la pesanteur. Donc, atulina P égale M fois G. Maintenant, comment déterminer graphiquement l'intensité de la pesanteur? إذا من لو غراف غادي نخرج هاد الجي هادي c'est-à-dire le coefficient de proportionnalité. Prendre un point de la droite et relever ses coordonnées. إحداثية ديالها. مثلا نجي ناخذ واحد لو بوين هنايا هاد لو بوين نسميها مثلا بي ونقلب ليه على الإحداثيات ديالها. إذا تندير لها الإسقاط ديالها فلاكس ديزوردوني وتندير لها الإسقاط ديالها فلاكس ديزابسيس وتلقاو هاد لي كوردوني ديالها. بالنسبة لنا شنو هما لي كوردوني عندها 0 4 اي 4. تنكتب هكا بي إيكال 0 4 كيلوغرام 4 نيوتن. من بعد اش ندير؟ تندير جي إيكال الإحداثية ديالها اللي كاينة في بي مقسومة على الإحداثية ديال اللي هنايا. شنو تلقاو؟ جي إيكال 4 ديفيزي بار 0 4 تلقاو هي 10 نيوتن بار كيلوغرام، لأن هذه الوحدة ديالها هي النيوتن وهذه الوحدة ديالها هي الكيلوغرام. Et merci.